أتمنى من كل قلبي أن احنا نبدأ على الأقل نبدأ بالمطالبة بإصلاح سياسي، لأن أنا مؤمن تماما بأن لا يمكن أن يكون هناك إصلاح اقتصادي، إصلاح في القطاع التعليمي، إصلاح في القطاع الصحي، إن لم يكن هناك إصلاح سياسي. ولن نجامل، ترى المجاملة هذه على حساب بلدكم، على حساب أبنائكم، على حسابكم أنتم. وأنا دائما في أكثر من مناسبة وندوة أردد أنه في يوم من الأيام كنت يعني أستمع للكبار السن ومنهم والدي، يبوي بعد 50 سنة ليخلص النفط الله يعين عيالكم. فأترحم على الوالد وأقول وينك يا يبا، الله يعيننا حنا مو عيالنا مو ليه خلص النفط، بوجود النفط الله يعيننا. لذلك أنا أعتقد المطالبة بإصلاح سياسي اليوم أصبحت ضرورة، وضرورة قصوى. نعم مو قشمرة السالفة. شنو الإصلاح السياسي اللي تقول عنه أبو محمد؟ قصتك هذه اللي تقول غيروا صوت الواحد، لا أبدا، من قال الإصلاح السياسي تغيير صوت الواحد؟ مو صحيح، هذا قانون يتعدى. مشكلتنا أكبر وأعم. طرحت فكرة الحوار الوطني من 2012، لكن يبدو أن يعني الجماعة مو رادين على حد. نحاولنا حتى التواصل مع الأطراف، ما يبون، لأن الناس عاجبها. هم يتحركون لما الناس تتحرك. هم أمورهم ماشية زينة. ترى أنتم اللي أموركم مو زينة اللي بالسلطة أمورهم زينة ولا هامهم.